ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وقريبنا وحكيمنا وطبيب قلوبنا وقرة أعيننا وسرور أنفسنا ونبينا وهادينا ورسولنا وشافعنا ومحبوبنا ومحبوب ربنا ومقصودنا ومطلوبنا ومعصومنا وأعلانا وأتقانا وأعلمنا وأنظرنا وأشرفنا وأكبرنا وإمامنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى إلى الخلق كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. وقال الله تبارك وتعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال الله تبارك وتعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل قرأ ياسين وطه قبل أن يخلق الخلق من قبل ب1000 عام. فلما سمعت الملائكة القرآن قالت: طوبى لأمة ينزل عليهم هذا، وطوبى لأجواف تحمل هذا، وطوبى لألسنة تنطق بهذا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أشراف أمتي حملة القرآن. وقال عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الهاشمي المدني الكريم. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين.